سيداتي نساتي سادتي مشاهدين متابعين في كل مكان من السانتياغو برنابيو، هذه أجمل تحية مني محدثكم فارس عوض من قلب العاصمة الإسبانية مدريد. قمة كلاسيكو العالم، ريال مدريد صاحب الأرض يستضيف برشلونة الضيف الكبير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما شفتوا في بداية المقطع عند مشكلة تواجهها عندما تنصب فيفا 2019. خطوات الحل كل سهلة. نروح على أول خطوة، نروح على الضبط، نروح على النظام، نروح على إعدادات رسوميات، نحول من كارت الشاشة الداخلي إلى الخارجي، نروح على مكان اللعبة، هذا أول ملف، وروح على الملف الثاني، نجي مثل ما تشوفون خيارات أداء عالي، أداء عالي، شوفوا كارت شاشة الخارجي. نطلع نروح على إعدادات اللعبة، تلقون إعدادات اللعبة منها، تفتح موقع الملف، نعطي نعم مثل ما تشوفون، نغيرها براحتك. روح على أي إعدادات حسب تناسب جهازك، أنا هخلي إعدادات اللي تناسب جهازي. نعطي موافق، بس هشغل لكم اللعبة من داخل اللعبة. بعد ما طبينا على اللعبة نروح نختار شفتوا راحت عندنا من المشكلة. الله. سيداتي نساتي سادتي مشاهدين متابعين في كل مكان من السانتياغو برنابيو، هذه أجمل تحية مني محدثكم فارس عوض من قلب العاصمة الإسبانية مدريد. قمة كلاسيكو العالم، ريال مدريد صاحب الأرض يستضيف برشلونة الضيف الكبير والثقيل في هذه المباراة. قمة مرتقبة، قمة منتظرة، كوكبة من النجوم، الأسماء، اللاعبين، المدربين، الكل ينتظر هذا الكلاسيكو. جواء احتفالية كرنفالية هنا في المدرجات، كل شيء بانتظار هذا الكلاسيكو. تشكيلة ريال مدريد الآن أمام حضراتكم. فريق شباب لا تنسون اللايك والاشتراك. يلا مع السلامة.